واحد من أعظم القادة الفاتحين في التاريخ الإسلامي، قاد الجيش الأموي نحو آسيا الوسطى، فتوغل في تلك البلاد التي تسمى اليوم بالجمهوريات الإسلامية، والتي انفصلت مؤخرا عن الاتحاد السوفيتي سابقا، لينتشر الدين الإسلامي في تلك الرقعة الشاسعة بفضله. بل إنه واصل تقدمه حتى بلغ حدود الصين، وكان من الممكن أن تصير الصين ولاية إسلامية على يديه، لولا أن ألمت به محنة قاسية راح ضحيتها، فمات قبل أن يحقق طموحه بفتح الصين. إنه القائد البارع قتيبة بن مسلم. في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة تاريخية إلى العصر الذهبي للإسلام، حيث عاش قتيبة بن مسلم الذي كان من أبرز القادة الذين ساهموا في نشر الإسلام في بلاد آسيا الوسطى. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ولد قتيبة بن مسلم عام 49 للهجرة بالعراق، حيث سادت الفتن والاضطرابات في تلك المرحلة الهامة من التاريخ الإسلامي. وقد نشأ قتيبة في بيت إمارة وقيادة، فوالده هو مسلم بن عمرو من أتباع مصعب بن الزبير الذي تولى العراق من قبل أخيه عبد الله بن الزبير، وانضم إليه في حربه ضد الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان عام 72 للهجرة. وبالعودة إلى قتيبة نجد أنه ترعرع على العلم والفقه والقرآن قبل أن يتعلم الفروسية وفنون الحرب، ويبدي فيهما تفوقا ملحوظا، لذا لم يكن مستغربا أن يشترك في بعض الحملات الإسلامية وهو بعد شاب صغير، حيث أظهر موهبة قيادية فذة وشجاعة نادرة، الأمر الذي استرعى اهتمام القائد المهلب بن أبي صفرة الذي كان خبيرا في معرفة الأبطال ومعادن الرجال، فعهد به إلى والي العراق الحجاج بن يوسف الثقفي، الذي عهد إليه ببعض المهام الحربية الخاصة بمواجهة الخوارج الذين أشاعوا الفتن في الدولة الإسلامية منذ الفتنة الكبرى التي وقعت بين الصحابيين علي بن أبي طالب ومعاوية بن أبي سفيان بسبب مقتل الخليفة عثمان بن عفان. وقد نجح قتيبة في المهام التي أوكلت إليه، فقربه إليه وقرر أن يعهد إليه في المهام الصعبة. تولى قتيبة ولاية مدينة الري، كما تولى إمارة خراسان عام 86 للهجرة، وذلك بفضل الحجاج الذي أوعز إلى الخليفة عبد الله بن مروان بأن يولي إمارة خراسان إلى قتيبة بن مسلم. وقد اتبع قتيبة سياسة مختلفة في إدارة خراسان، تختلف عن سياسة من سبقه الذي كان يعتمد كلية على العرب دون الفرس، الأمر الذي أوغر صدور الفرس ضده، وهم يرون أن واليهم في تفرقته بين الفرس والعرب يبتعد عن روح الإسلام الذي يعتمد على المساواة دون تفرقة بين عربي وأعجمي. لذا فقد استقبلوا قتيبة عندما علموا منه نية الاستعانة بهم في أمور الحكم والحرب استقبالا حسنا. أما قتيبة فقد بدأ منذ السنة الأولى له مشروعه الذي كان يحلم به، وهو أن يمتد الإسلام ويشمل أراضٍ جديدة تندرج تحت حكم الدولة الأموية. لذا لم يضيع الوقت، وابتدأ من فوره مسيرته إلى فتح الشرق كله، ففتح المدائن مثل سجستان وخوارزم حتى وصل إلى سمرقند، فحاصرها حصارا شديدا حتى صالحه أهلها على الكثير من الأموال. مع فتوحات قتيبة بن مسلم التي اكتسحت الكثير من البلدان، خشي الصغد على أنفسهم فجمعوا الجموع لقتال قتيبة، فخرج هذا الأخير لمواجهتهم وقاتلهم في شومان قتالا عنيفا حتى هزمهم. ثم سار قتيبة نحو بيكاند وهي آخر مدن بخارى، فعاد الصغد إلى قتاله مجددا، وجمعوا له من والاهم، فأحاطوا به من كل مكان، وكان له جواسيس من الأعداء يمدونه بالأخبار، فأعطاهم الأعداء أموالا طائلة ليصدوا عنهم قتيبة، فجاءوا يثبطونه عن قتالهم فقتلهم. ثم جمع الجيش وخطب فيهم وهو يحثهم على القتال في سبيل الله، ولم يخيب الجنود ظنه فقاتلوا بضراوة حتى فتحوا الطوق وغنم منها أموالا لا تحصى. ثم اتجه قتيبة ناحية الصين، فغزا المدن التي في أطرافها وانتصر عليها، وقرر عليهم الجزية، فأذعنت له بلاد ما وراء النهر كلها حتى وصل إلى أسوار الصين. قام قتيبة بن مسلم بتقسيم أعماله إلى 4 مراحل،
حقق في كل واحدة منها فتح ناحية واسعة، فتحا ثبت فيه أقدام الدولة الأموية وما تابعها من دول إسلامية لفترة طويلة من الزمن. ففي المرحلة الأولى قام قتيبة بحملته على تخارستان السفلى فاستعادها، وذلك سنة 86 للهجرة، وتخارستان السفلى هي الآن جزء من أفغانستان وباكستان. وفي المرحلة الثانية قاد حملته الكبرى على بخارى والتي تقع الآن في أوزباكستان، وذلك في الفترة ما بين عامي 87 و9 للهجرة، وخلالها أتم فتح بخارى وما حولها من القرى والحصون، وكانت أهم مدن بلاد ما وراء النهر وأكثرها سكانا وأمنعها حصونا. وفي المرحلة الثالثة التي استمرت في الفترة ما بين عامي 91 و93 للهجرة، تمكن قتيبة من نشر الإسلام وتثبيته في وادي نهر جيحون كله، وتم فتح إقليم سجستان في إيران الآن وإقليم خوارزم، ووصلت فتوحاته إلى مدينة سمرقند في قلب آسيا، واستطاع ضمها إلى الدولة الأموية. أما في المرحلة الرابعة التي امتدت في الفترة ما بين 94 و96 للهجرة، ففيها أتم قتيبة بن مسلم فتح حوض نهر سيحون بما فيه من مدن، ثم دخل أرض الصين وأوغل فيها، فوصل مدينة كاشغر وجعلها قاعدة إسلامية، وكان هذا آخر ما وصلت إليه الجيوش الإسلامية في آسيا شرقا، ولم يصل أحد من المسلمين أبعد من ذلك قط. استمرت فتوحات قتيبة بن مسلم 13 عاما كاملا دون توقف، حتى انتشر الإسلام في تلك الرقعة الشاسعة من الأرض. وإلى جانب الجهاد في سبيل الله، حرص قتيبة على اصطحاب العلماء معه لتعليم أبناء البلدان المفتوحة أمور الدين الإسلامي، كما عمل على بناء المساجد وتحطيم الأصنام وإطفاء النار المقدسة التي كان الناس يعبدونها، ليثبت لهم أنها لا تنفع ولا تضر، فدخل عدد كبير من الأتراك الإسلام أفواجا. لم يتوقف قتيبة عند هذا الحد، بل إنه كان يطمح إلى فتح الصين، حتى إنه أرسل إلى ملك الصين يدعوه إلى الإسلام أو دفع الجزية، وإلا فسيفتح قتيبة بلاده. لكن القدر كان له رأي آخر، فقبل ذلك توفي الحجاج بن يوسف الثقفي عام 95 للهجرة، وتبعه الخليفة الوليد بن عبد الملك عام 96 للهجرة، لتكون تلك بمثابة النهاية لقتيبة بن مسلم، ذلك أنه تولى الخلافة الأموية سليمان بن عبد الملك الذي كان على خلاف كبير مع الحجاج، حتى إن هذا الأخير كان يتمنى ألا يمكن الله سليمان منه، وهو ما حدث بالفعل، إذ مات الحجاج قبل ولاية سليمان. لكن ماذا عن قتيبة بن مسلم الذي كان أحد قادة الحجاج؟ كما أن هذا الأخير كان له فضل في تلك الفتوحات التي قادها قتيبة بما قدمه من مدد ومعونات ورسم خطط. أضف إلى ذلك أن قتيبة بن مسلم قد وقف إلى جانب الوليد بن عبد الملك حين أراد أن يخلع أخاه سليمان من ولاية العهد ويجعلها لابنه بدلا منه، والآن فقد توفي الحجاج والوليد بن عبد الملك تاركين قتيبة وحده في مواجهة الخليفة الجديد الذي أمر بعزله وعودته إلى دمشق، حيث سيكون السجن في انتظاره. وهكذا قرر قتيبة المقاومة بدلا من أن يموت في السجن، حيث قتل أثناء مقاومته بسهم طائش أودى بحياته. كان ذلك بحسب بعض الروايات التاريخية، وهناك رواية أخرى تقول بأن قتيبة قرر الخروج على الخليفة الجديد لأنه خشي من انتقامه منه للأسباب السابق ذكرها، وجمع لذلك عددا من رجاله وأهل بيته، لكن حركته انتهت بالفشل وقتل في مدينة فرغان عام 96 للهجرة. كان ذلك على يد وكيع بن حسان التميمي. وهناك من يقول بأن قتيبة لم يتمرد، وإنما كان ضحية مؤامرة دبرها له بعض الطامعين في الولاية. على كل حال، فقد مات قتيبة بن مسلم ميتة لا تليق بتاريخه المشرف، حتى إن هذا الأمر قد أغضب أعداءه، إذ قال أحدهم: يا معشر العرب قتلتم قتيبة، لو كان منا فمات فينا جعلناه في تابوت فكنا نستفتح به إذا غزونا. وهكذا أسدل الستار على واحد من أعظم الفاتحين في التاريخ الإسلامي. نأمل بأن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم دعم القناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.